بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طارق زيدان، والنهارده يا جماعة هنجاوب مع بعض على كذا سؤال بيجولي بخصوص شهادة اي سي دي ال. أول سؤال، ازاي أروح مركز معتمد، أو ازاي أعرف إن المركز اللي أنا هشترك معاه ده أو همتحن عنده ده مركز فعلا معتمد من منظمة اي سي دي ال. تاني سؤال بيجيلي هو ازاي أعرف إن الشهادة اللي هيديها لي المركز ديت فعلا شهادة صحيحة مش شهادة مزورة. وتالت سؤال بيجيلي برضو اللي هجاوب عليه النهارده، ازاي امتحن امتحانات تجريبيه على المديولز بتاعه شهاده الاي سي دي ال قبل ما اروح امتحن امتحان رسمي وحقيقي في السنتر بتاعي. يعني عايز اجرب ادخل كده اجرب امتحان تجريبي واتعلم وامشي ايديا شويه في الامتحانات. اعمل ده كله ازاي؟ طيب، في نقطه مهمه جدا لازم اوضحها لكم قبل ما نخش نجاوب على الاسئله اللي احنا قلناها النهارده. النقطه دي يا جماعه انا قلتها قبل كده كذا مره في الفيديوهات بتاعتي، انا مش محاضر شغال في سنتر او في مركز بقدم كورس اي سي دي ال. انا مهندس اتصالات وبساعد الناس اللي محتاجه الكورس ده اونلاين مجاني، عشان بيبقى في ناس عندها ظروف او حاجه وانا عندي معلومات في الكورس ده فقلت اساعد بيها الناس. لكن انا مش محاضر في مركز او سنتر، عشان في ناس بتسالني اسئله جوه شويه، سعر الدوره كام، سعر الكلام ده كله كام. انا ما اعرفش التفاصيل دي بصراحه، وطبعا كل سنتر ليه سعر مختلف عن التاني. يعني كل سنتر الشهاده مش موحده سعرها في العالم كله او في الدوله واحده حتى يعني. ثانيا، في تفاصيل تانية جوه السنترز الناس بتسالني عليها برضو انا مش هعرفها، لان انا زي ما قلت لكم انا مش محاضر، فانا ما اعرفش التفاصيل اللي جوه السنترز نظامها ايه يعني. بس انا بحاول اساعد الناس على قد ما اقدر. تمام، نبدا بقى نجاوب دلوقتي على الاسئله بتاعتنا، اللي هو ازاي اعرف الشهاده بتاعتي ديت فعلا شهاده معتمده دوليا او لا. وتاني سؤال، ازاي اعرف السنتر نفسه معتمد من منظمه اي سي دي ال او لا. مهم جدا نعرف ان شهاده الاي سي دي ال في منها ثلاث انواع او ثلاث اشكال اللي موجودين واللي احنا محتاجين نعرفهم. اول نوع فيهم هو شهاده اي سي دي ال المعتمده دوليا، وهي دي اللي احنا عايزينها وهي دي اللي احنا بندور عليها. تاني نوع فيهم هو شهاده معتمده من او موثقه من الخارجيه المصريه. تالت نوع فيهم هي شهاده معتمده من المركز نفسه اللي انت بتاخد فيه الكورس، ودي بقى اللي بيحصل عندها اللغط او اللخبطه شويه. بمعنى اصح، لو رحت امتحنت في مركز وقال لك يا سيدي، او خدت دوره في المركز وقال لك يا سيدي هات 50 جنيه ولا 200 جنيه ولا اي كان، وانا همتحن لك الشهاده او هجيب حد يمتحن مكانك الشهاده ديت وهديك الشهاده في الاخر جاهزه، اعرف ان المركز ده نصاب. وهيديك شهاده، هيديك شهاده مختومه من المركز ويشهد المركز فلان العلاني، ومليانه الوان بقى والراجل ماضي تحت وصور وحاجات جميله كده. قول له انا مش عايز الشهاده دي، الشهاده دي ما تلزمنيش، دي شهاده معتمده من المركز نفسه بس، لكن مش معترف بها دوليا، مش معترف بها في اي حته اصلا. لو قدمت على اي وظيفه طالبه شهاده الاي اس دي ال، بالنسبه لهم الشهاده تبلها وتشرب ميتها، ملهاش اي قيمه. فالشهاده اللي تجيلك من المركز هي شهاده غير معتمده لا دوليا ولا في اي مكان تاني. والشهاده ما تثبتش ان انت امتحنت، دي مجرد شهاده تثبت ان انت اتدربت عندهم في كورس اي سي دي ال بس، لكن ما امتحنتش. طيب، اعرف ازاي ان شهادتي صحيحه وسليمه؟ ان اولا زي ما قلت لك، المركز لو قال لك انا هجيب حد يمتحن مكانك، ده مركز نصاب. ما ينفعش حد يمتحن مكانك، لازم انت اللي تمتحن بنفسك، لان الامتحان بيكون مشدد جدا جدا وفي مراقبين بيراقبوا عليك من منظمه الاي سي دي ال. والمراكز التابعه لمنظمه الاي سي دي ال ما بتجيبش اي مركز تعبان تحت بير السلم يمتحن الناس وياخد منهم فلوس من غير ما الناس تحضر. لازم تحضر ولازم تمتحن بنفسك. تاني حاجه لازم تعرفها، ان المركز ده اللي هيمتحنك لازم الشهاده اللي هيديها لك يكون فيها حاجه اسمها سكيل كارد نمبر، والسكيل كارد نمبر ده يكون مسجل في منظمه اي سي دي ال اريبيا. زي ما قلنا قبل كده ان عندنا في الوطن العربي في منظمه الاي سي دي ال اسمها اي سي دي ال اريبيا. في الاول يا جماعه، اول ما شهاده اي سي دي ال دي نزلت او ظهرت، كانت اللي بتنظمها او المسؤوله عنها هي منظمه اليونسكو، وكانت شهاده مجانيه في الوقت ده. وبعد كده اتقسمت لمناطق، كانت كل قاره ليها منظمه خاصه بالاي سي دي ال بتاعتها. وكان من ضمن الحاجات ديت كان في اي سي دي ال ايجيبت خاصه بمصر بس، ودي اتلغت من فتره على فكره، ما بقاش موجود دلوقتي حاجه اسمها اي سي دي ال ايجيبت، واتغير اسمها بقى اي سي دي ال اريبيا. وبقت اي سي دي ال اريبيا هي مسؤوله عن معظم دول الوطن العربي، طبعا منهم مصر والسعوديه والخليج العربي. فلما تروح تتكلم مع السنتر قول له انا عايز اعرف هل الشهاده اللي انت هتديها لي معتمده من اي سي دي ال اريبيا ولا لا. لو قال لك معتمده من اليونسكو قول له شكرا مش عايزها وسيبه وامشي وما تكملش معاه كلام، لان خلاص ما بقاش فيه دلوقتي شهادات معتمده من اليونسكو. زي ما بشوف بعض الشهادات اللي جايه من المراكز يكتب لك عليها المركز الفلاني الفلاني واختام كتيره كده وصور وحاجات جميله، ويقول لك دي معتمده من اليونسكو. طبعا اصلا اليونسكو دلوقتي ملهاش علاقه تماما بالشهاده دي اصلا، ودي شهاده مزوره او شهاده ليست لها اي قيمه. وخلي بالكم كويس جدا جدا من موضوع الشهادات الغير معتمده. زي مثلا دلوقتي كده هنشوف قدامنا دي شهاده معتمده رسميا اهي، اللي انت شايفها قدامك دي شهاده فعلا من منظمه الاي سي دي ال. بيبقى مكتوب هنا فيها اسمك، ومكتوب فيها هنا كل الاختبارات اللي انت دخلتها، وكمان فيها اللغه بتاعتهم. يعني انت امتحنت مثلا ويندوز على ويندوز 7 ولا ويندوز ايه بالظبط، او اوفيس كام كمان، ومكتوب هنا اللغه، لغه الاختبار.
ومكتوب هنا تاريخ الاختبار اللي انت اختبرت بيه ونجحت فيه. تحت هنا بقى دول اللي يهمونا، دول 3 ارقام مهمين جدا. لو كبرنا الصوره كده بص كده الارقام دي، دول مهمين جدا جدا جدا. لما تاخد شهاده من اي حد تاكد ان الارقام دي موجوده عليها. اول رقم فيهم ده رقم الشهاده نفسه، تاريخ الشهاده. انت خدت الشهاده في تاريخ 22/10/2017. في هنا الرقم اللي قلنا عليه من شويه اللي هو السكيلز كارد نمبر، لازم شهادتك يكون فيها الرقم ده، السكيلز كارد نمبر. لو مش موجود فيها سكيلز كارد نمبر يبقى شهاده مضروبه وملاش اي قيمه وملاش اي لازمه. من غير ما تتفاوض مع السنتر، من غير ما تتكلم معاهم كتير، سيبهم وامشي، مفيش نقاش معاهم، لان دول بيدوا شهادات مضروبه. والسكيلز كارد نمبر ده يا جماعه بيكون رقم موحد على مستوى العالم كله، يعني ما ينفعش تلاقي اتنين ليهم نفس رقم السكيلز كارد نمبر. فانت لازم لما يديك شهاده فيها سكيلز كارد نمبر هيكون رقم ما حدش تاني في العالم كله خده غيرك انت بس. تالت حاجه تحت هنا بيكون مكتوب فيها او مكتوب فيه رقم البطاقه بتاعتك. طيب دلوقتي عرفنا شكل الشهاده الاصليه اهي، دي بالمنظر ده. طبعا اي شهاده تانية غير المنظر ده تكون شهاده مضروبه مش بتاعتنا. طب السؤال التاني بقى، ازاي اعرف المركز ده معتمد ولا لا، او ازاي اروح اصلا اختار مركز معتمد عشان امتحن فيه شهاده الاي سي دي ال؟ هتيجي كده على جوجل بمنتهى البساطه تكتب هنا اي سي دي ال اريبيا وتدوس انتر. اول موقع هيظهر لك هو موقع منظمه اي سي دي ال اريبيا، ده خاص بشهاده اي سي دي ال في الوطن العربي. هيفتح معاك الموقع بالشكل ده سواء كان عربي او انجليزي، ومن هنا تقدر تغير اللغه بتاعه الموقع بتاعك. وتنزل تحت هنا هتلاقي هنا حاجه تحت اسمها البحث عن مركز اختبار اللي هو الاختيار ده. وفي عندي حاجه ثانيه اسمها التحقق من شهادتي عشان تتاكد فعلا الشهاده اللي هيديها لك شهاده اصليه ولا شهاده مضروبه. طبعا زي ما قلنا من شويه الشهاده فيها 3 ارقام مهمين جدا، هم دول اللي بتقدر فيهم تعرف شهادتك حقيقيه ولا مزوره. طيب انت ما خدتش بالك من الحاجات دي، هتلاقي الموقع نفسه جايبهم لك بشكل كبير قدامكم. اول حاجه منهم او اول اختيار هو تحقق من شهادتي، شايف جايبها لك كبيره ازاي عشان تتاكد فعلا شهادتك اصليه ولا مضروبه. وعندك هنا برضو البحث عن مركز اختبار. تعالوا نفتح كده البحث عن مركز اختبار في تبويب جديد ونيجي هنا كده عليه. ده عشان تعرف ايه هي مراكز الاختبار الموجوده في مدينتك معتمده، بدل بقى ما تلف كتير وتروح لمركز وتقول ده معتمد ولا مش معتمد. ريح دماغك من القصه دي خالص، اختار الدوله بتاعتك من هنا. لو اقول مثلا مصر، بعد كده نختار المدينه بتاعتنا، نقول مثلا كايرو. زي ما انت شايف كده قدامك هيظهر لك كل المراكز المعتمده في مدينه القاهره اهم، كل دول مراكز معتمده. اختار اقرب مركز لبيتك وروح سجل معاهم وامتحن عندهم. الموضوع بسيط جدا، بدل ما انت عمال تلف وتدور وتدور على مركز وتجيب مركز مش معتمد ومركز تاني تقول ده معتمد ولا مش معتمد وتتعب نفسك. لا، اختار اي مركز من دول وروح له كده، انت واثق 100% ان المركز ده معتمد وانت قلبك مطمن ومنشرح. طيب كده عرفنا ازاي نختار مركز معتمد. طب ازاي اتحقق من شهادتي بقى لما يديني شهاده؟ ازاي اتاكد ان الشهاده فعلا اصليه ومش مضروبه؟ حاجه برضو هنا على موقع اي سي دي ال اريبيا وهدخل هنا على التحقق من شهادتي. هفتحه كده هلاقيه هنا جايب لي 3 خانات مطلوب املاهم، وهم 3 خانات دول هم اللي مكتوبين في الشارع عندي تحت هنا اهم. هم دول اللي طالب مني ان انا ادخلهم وادخل بياناتهم، اللي هو الاي سي دي ال او السكيل كارد نمبر وتاريخ الشهاده ورقم البطاقه بتاعتي. طب تعالوا ندخل كده واحده واحده فيهم. تعالوا ندخل مثلا السكيلز كارد نمبر ونشوف كده ايه اللي هيحصل. تعالوا نخليها كده هنا على جنب، ودي كمان كده عشان اعرف ادخل البيانات. تعالوا كده نجرب نشوف الشهاده دي فعلا اصليه ولا مضروبه وندخل بياناتها هنا. 160 09 1133 ده رقم بطاقة المهارات. هنا كاتب لك عليه السكيلز كارد نمبر، اهو ده السكيلز كارد نمبر. هنا بندخل فيه تاريخ الشهادة. قلنا الشهادة دي متاخدة امتى؟ 22/10/2017 اهو. انا ممكن احدد هنا السنة اهو، اختار 2017 وشهر اكتوبر و22/10. هنا رقم تعريف الاي سي دي ال اللي هو بيكون الرقم القومي، رقم البطاقة اللي هو تحت الاي سي دي ال اي دي نمبر. ندخل هنا رقم البطاقة وبعد كده نقول تحقق ونشوف هيحصل ايه. بص كده، مجرد ما دوست على تحقق دي ظهر لي الشهاده فعلا. قال لي اسم المتدرب ده كان اسمه اهو، ودي صورته. تخيل كمان هتطلع لك الشهاده بصورتك اللي انت مسجل بيها في السنتر بتاعك. فاذا الشهاده دي سليمه، الشهاده دي يعني مظبوطه ما فيهاش اي لعب. انت بقى تروح اي دوله في العالم، اي مكان في العالم، مش محتاج ان هم
يراجعوا الشهاده وراك، هيبصوا على الموقع، هياخدوا رقم السكيلز كارد والحاجات بتاعتك، ويبصوا على الموقع يلاقي الشهاده فعلا سليمه ومظبوطه بدون اي مشاكل، مش محتاج انت تثبت لهم حاجه. تاني شهاده اتكلمنا عليها النهارده هي شهاده الخارجيه المصريه، او اللي انت بتاخدها من الخارجيه المصريه. احيانا الخارجيه المصريه بتنزل منح لشهادات وحاجات زي كده، بتروح تاخد الشهاده عندهم، ولما تيجي تسافر بره مصر بيختموها لك بختم الخارجيه المصريه عشان يثبتوا فعلا ان انت راجل اخدت الشهاده عندهم. لكن النوع الثالث اللي احنا قلنا عليه الشهاده المعتمده من المركز، دي ملهاش اي قيمه، دي مجرد شهاده بتقول ان الراجل ده اتدرب عندهم بس، لكن مش معناها انك انت اختبرت، مش معناها ان انت نجحت، مش معناها ان انت معتمد دوليا او معترف بيك دوليا ان انت ممتحن شهاده اي سي دي ال. كده عرفنا اول سؤالين ازاي اختار المركز، ثاني سؤال ازاي اعرف الشهاده مضروبه ولا اصليه، ثالث سؤال بقى ازاي امتحن امتحانات تجريبيه قبل ما ادخل الامتحان الرسمي. لما تروح تسجل في مركز معتمد وبياخدوا منك رقم تليفونك، بتجيلك رساله على موبايلك مسجل فيها حاجه اسمها يوزر نيم وباسورد والسكيلز كارد نمبر. بتاخد اليوزر نيم والباسورد دول وتخش على برنامج انترنت اكسبلورر، لان الموقع بتاع الاختبارات ما بيفتحش كويس غير على انترنت اكسبلورر. وبتيجي هنا على جوجل وبتكتب هنا في جوجل ليتموس اي سي دي ال. ده موقع الاختبارات الخاص بامتحانات الاي سي دي ال اهو، ليتموس اي سي دي ال. هتدوس عليه كده هيفتح معاك الموقع بالشكل ده كده. هتيجي هنا تدخل اليوزر نيم بتاعك اللي هم اداهولك، وهنا مثلا اي يوزر نيم من دول، وهنا الباسورد بتاعك هتدخله، وبعد كده تعمل لوجن. طبعا تختار اللغه من هنا، عايزه انجليزي ولا عربي، وبعد كده تدوس لوجن. هيفتح معاك الموقع بالشكل ده كده. هنا الاختبارات لو انت عايز تخش تختبر او تجرب اختبار، وهنا الكتب لو انت عايز تحمل الكتب وتذاكرها على جهاز الكمبيوتر بتاعك. طبعا الاختبارات دي بيديك 20 ساعه تجريبيه، خش اختبر كل اختباراتك بس معاك 20 ساعه. مجرد ما ال 20 ساعه يخلصوا زي كده دلوقتي هيقول لك ان انت وقتك خلص ومفيش وقت معاك انك تختبر تاني. ومن نفس الصفحه دي تاني اهو تقدر تنزل الكتب لو انت عايز تذاكر من كتب بي دي اف او حاجه، تنزلهم على جهازك، بينزلوا كده ببرنامج وتفتح بيها الكتب دي، بعد كده تقدر تذاكرها. النهارده كده قدرنا نجاوب على معظم اسئله الناس الخاصه بمراكز الاختبار وخاصه بشهاده. يا رب يكون الناس يعني استوعبت الفرق بين المراكز المعتمده والمراكز اللي تحت بير السلم اللي تديك شهاده مضروبه. يا ريت يكون الناس فعلا ما تغلطش وتروح لمركز مش صحيح، ونرجع تاني نلف في دوامه ونختار مركز تاني يكون معتمد، ونكون من الاول كده عارفين وواضحين الفرق بين المركز المعتمد والمركز الغير معتمد. وبكده يكون فيديو النهارده انتهى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.